يعني اكو معلومات انه مرات يعني النساء لما يتحررون، يقولون اغلبية النساء موجودين بس يخافون، يعني يقولون نحن ايزيديين ويكشفون عن هويتهم، يعني بهذا المجال. وحركه الحرية المراة الايزيديه تاسسنا بعد الابادة، يعني سوينا حركتنا، يعني سوينا حركة ونحن نشتغل من اجل هاي القضيه، القضية المجتمع الايزيدي. لهذا السبب انه حابين انه يكون بيننا التواصل وتعارف وكمان دعم للقضية الايزيديه. لهذا السبب يعني نحن نشتغل على مستوى العراق وهمينا على مستوى العالم. ومن مجال الاجتماعي اكو ادارة ذاتية تشتغل على ارض الواقع. اللي هسه بس موجودة. شنو تركيبتها الادارة الذاتية؟ يعني شلون تتشكل؟ يعني بعد الإبادة 2015 صارت.